النداء الأخير لركاب الطائرة رقم 69، الرجاء التوجه إلى الطائرة فورا. حبيبتي، صحيح خلصت الفرصة وصار لازم سافر، بس صدقيني قلبي تاكو هون. اتركني يا فادي، اتركني خلص، ما بقى تزيد على قلبي. صدقيني إلي 10 سنين بسافر، وكل ما بسافر بحس كأنه في شي انسلخ مني. لك شو بتقول عني أنا؟ خلص يا عم اتركها، ما بقى تزيد علي. النداء الأخير لركاب الطائرة رقم 69، الرجاء التوجه إلى الطائرة فورا. يا خيي فهمنا، فهمنا يا خيي، طول بالك علينا، طول بالك. ليكي صدقيني مش قادر أعبر لك على اللي جواتي. يعني قديش بسافر انت مصرة كل مرة توصلينا على المطار بدل ما تبقي بالبيت وتريحي حالك. اتركها بالقلب تجرح ولا تطلع لبرا تفضح. حبيبتي الضمة الأخيرة.